الايفون 7 و7 بلس كان فيهم مشكل شهير تاع اي سي صوت، يخسر لهم اي سي صوت. انت كي تسجل فوكال ولا تعيط ابل، المايك ما يمشيش ولا ما يسمعوكش ولا الفوكال اصلا ما يتسجلش. الديفو هذا كان بزاف طاغي الى يومنا هذا، مازالوا يدخلون حبات. انا من قبل كان يدخلني يوميا، دوكا الايفون 7 خلاص تقريبا خلاص حكايته، بزاف ناس ولات ما ابوندوناتو. بصح المشكل هذا كان بزاف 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 صاري وكان طاغي بزاف. كل واحد واش يقول السبب تاع التليفون هذا، يقول سوسوا عيب مصنعي، كاين اللي يقول لك سوء استخدام. ولكن انا نقول بيناتهم سوء استخدام وعيب مصنعي. كاين اللي يقول لك باللي تلمو تنحي وتركب لابيس بزاف يخسر لك سيركويت سون. مي انا تليفون هذا كسبته حوالي 4 سنين، ما كانش كاع عندي مشكل تاع اي سي الصوت هذا نهائيا. وسلام.